Assalamu alaikum la famille, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo d'analyse et de pronostic. Bien sûr البارح اليوم mardi يعني مازال ما تلعبش الماتش ديال شختار كونتر بازل. حطيت لكم une vidéo فيها l'analyse ديال لي ماتش ديال lundi et mardi. L'analyse ديال الماتش ديال الانتر كونتر ليفركوزن اللي était parfaite. Le pronostic تدخل باقي لينا الشختار ان شاء الله غادي يدخل. ودابا نتكونسونطراو على لي ماتش ديال mercredi. دابا لي ماتش ديال لا تشامبيونز ليغ. فهاد لو ماتش ديال لا تشامبيونز ليغ عندنا عندنا l'Atalanta contre le Paris Saint-Germain. هذا هو لو شوك ديال mercredi. C'est un match entre deux équipes اللي ما عندهمش le même style de jeu ولكن elles sont très différentes. علاش؟ حيت Atalanta c'est la première participation ديالها في هاد لا تشامبيونز ليغ وقدو يوصلوا لهاد لي كارت فينال. عندهم ان ستيل جو زوين، عندهم لو جو تيلعبوا اوفر. نمشيو للسيريا تكلاساو هما التروازيام ديال الكلاسمون. ما غاديش نطول عليكم بزاف، نعطيكم اون بتيت ايدي جينيرال. تكلاساو هما التروازيام كلاسمون مور الانتر ميلان، ماركاو 98 بوت، يعني ميور اتاك ديال لا سيريا، وتماركا لهم 48 بوت. يعني لا ديفونس عندهم شويه ناقصه، انكاسيو بزاف ديال لي بوت. بارمي هاد لي كات لي كاتر زيكيب، لي كات بروميير ايكيب هي ايان ديفونس في هاد لا سيريا. دابا ندوزو لي طاتفون ديالهم. اخر ماتش ديالهم كانوا خسروا كونتر الانتر ميلان، هي باش ضاعت لهم الدوزيام بلاص. مي سينون في لا سيزون كامله تقريبا كان عندهم ان نيفو ولا ان طاتفون مزيانه، قدو يربحو تقريبا كاع لي كونت زيكيب ولا تيتعادلوا معاهم في سيريا، بحال لا سي ميلان، بحال لا جوفونتوس، بحال نابولي، بحال لايس روما. دونك ما خسروش مع هاد لي غوند زيكيب، يعني حتى هي سي اون غوند ايكيب. ما غاديش نقولوا وصلت للتروازيام بلاص غير هكاك، ال لو ميريت. كوتي تشامبيونز ليغ قصاو فالنسيا الي روتور تقريبا اغريغيت زعما الكول افيراج سي 7 بوت ا 3 جو بونس. المهم كانوا في لو ماتش روتور سالاو 4-3، يعني اونكيساو 3 بوت. في لو ماتش اللي كانوا سالاو شي 3-0 ولا 3-1. المهم عندهم اون تري بون لين داتاك ولكن لا ديفونس ناقصه بزاف. هاد لو ماتش هذا الكارديان ديالهم غوليني اللي تيتولار ما كاينش، الا بليسي، ولو دوزيام بوتور ديال ليكيب إليتشيتش ما كاينش. دونك عندهم حتى هما دي زابسونس ما نقولوش دو طاي ولكن دي زابسونس امبورطون. كوتي باريس سان جيرمان يلا داو دو كوب، واخا لو نيفو ديالهم رجع ناقص. نورمالمون لا ليغ 1 كانت حبسات، يعني ما كملوش، ما بقاوش عندهم داك لو سونس ديال لا كومبيتيسيون. بقاوش يلعبوا غير دي ماتش اميكو، ولعبوا دو ماتش ديال لا كوب، كوب دو فرانس وكوب دو ليغ. داوها 1-0 1-0. البروميير ماتش كونتر سانت اتيان ربحو في وسط الماتش، و لو دوزيام في لي بينالتي. الناس بزاف تصدموا من لو نيفو اللي رجعت بيه باريس سان جيرمان، يعني مبقاوش يماركيو بزاف، رجعوا ان نيفو الناس تيقولوا موين. انا بيرسونيلمون كيبان ليا عادي. باريس سان جيرمان سي اون غروند ايكيب، كان عندها العقده ديال لي كارت فينال في لا تشامبيونز ليغ، ديما كيتقصاو في لي كارت فينال في دي ماتش الي روتور. تيديروا ان غران ماتش في الماتش الي وفي الروتور ديما كيتقصاو، بحال لو سيناريو اللي كنا شفنا مع باريس مع تشيلسي ومع اف سي برشلونه. هاد المرة هاد العام لي كارت فينال غادي يتلعبوا في ان تيران نوتر، يعني غيتلعبوا في لشبونة. ما كاين لا ماتش الي روتور لا والو، يعني اللي ربح يتأهل والبقاء للأقوى. بوغ او بور لو بي اس جي ما كاينش دي ماريا، اللي سوسبوندو عنده الصفرة خداها في ماتش ديال دورتموند. ما كاينش كورزافا وما كاينش فيراتشي. دونك هاد لي زابسونس. و لو بلوز امبورطون هو كيليان امبابي، ولكن كيليان امبابي تبعتو انا دو بري هاد الايامات، تبعت لاشين فرونسيز ولي دوكيومونتير اللي داروا عليه، بان ليا رجع لو نيفو ديالو. غدا يقد ما يلعبش تيتولار ولكن غادي يدخل او كور دو ماتش ضروري. يعني الا كانوا خاسرين ولا الا كانوا متعادلين غادي يدخل يقد يقلب لو ماتش. الي اون فورم. يلاه البارح نيت شفت واحد الدوكيومونتير عليه، قالك ترينا على لي سبرينت وكانت مع اون ايكيب ميديكال ديال 5 ميدسان اللي تبعوه وعطاو زعما لا فاليداسيون بلي الى بري ا 100%.
دونك يقد يكون ميم ان كود بلوف، يعني البي اس جي ما باغاش تبين كو غادي يلعب، ويقدر غدا يكون لاعب. المهم هذا هادشي حنا معنا ما نديرو به. اللي علينا هو امبابي بور موا غدا غادي يكون سوا تيتولار سوا رومبلاسون. بوغ دي ماريو فيراتي كاينين لي شونجمون ديالهم، يعني كاين اندر هيريرا وسارابيا وباريديس كاملين سون توب فورم، يعني قدو ما تبانش بلاصتهم. دونك كوتي افكتيف احنا هضرنا عليه. لافونتاج ما كاينش ان كونط افونتاج. كوتي افكتيف لي دو زيكيب عندهم اون بيل ايكيب. لاتالانتا عندها دي بروبليم ديفونسيف، يعني كتونكيسي بزاف البيوت. باريس سان جيرمان عنده اون بيل لين داتاك، لا ديفونس موين ماشي توب دو توب، ولكن تيجيريو. غالبا يلعب ادريسا جاي في ميليو ديفونسيف، سي ان جوور لي مزيان ديفونسيفمون. دونك ها هو عندكم ان ابيرسو جينيرال على لي دو زيكيب. دابا غندوزو لو برونوستيك ديالنا. لو برونوستيك ها هو واجد بي اس جي تو كواليفاي. انا هاد المره كتبان ليا البي اس جي غتحيد العقده ديالها ديال لي كارت فينال. واخا لاتالانتا سي اون تري بون ايكيب، هاد لو ماتش غالبا يكونوا فيه بيوت بزاف، يكون محلول، يكونوا لي دو زيكيب باغيين يماركيو بجوج محلين اللعب. لاتالانتا كيما قلت لكم عندها اون بان لين داتاك، ولكن لا ديفونس ناقصه، يعني غالبا غتونكيسي البيوت. باريس سان جيرمان قادة تماركي حتى هي. يتلعب على دي بتي ديتاي. الا دخل امبابي ونيمار الا كان اون فورم، و ليكسبيريونس ديال كيلور نافاس غارديان بوت، جو بونس ان البي اس جي قادة تكاليفا. و لاكول ديال ان سيكونت الي زعما بور موا الي انتيريسونت، واخا ما واخداش حقها بزاف، يعني كانت نورمالمون اون كوت ديال ان 70 ولا ان 80 احسن. المهم بي اس جي تو كواليفاي كوت ان سيكونت الي لوجيك، غالبا غادي تدخل. انا بيرسونيلمون تايق في باريس سان جيرمان، كنشوفهم غادي يتكاليفيو، واخا بزاف الناس ما غاديش يشاطروني الراي. بزاف الناس تيشوفوا اتلانتا، ولا بزاف الناس لاعبين العاطفه وباغيين اتلانتا تكاليفا. حنا مكنهضروش بالعاطفه، كنهضروا على لي شيفر، كنهضروا على لي ستاتيستيك، كنهضروا على النيفو دو جو. بي اس جي اللي لارجومون ميو كو لاتالانتا. بون كواج لا فامي، جيسبر ان لو تيك غادي يدخل، جيسبر ان هاد لو برونوستيك غادي يدخل. ما تنساوش un maximum de likes et de commentaires pour le soutien, pour la motivation. و بيان سور فورس à nous. نسينو غدا نشوفو لي كومبوزيسيون، ونقد نحط لكم شي حاجه sur Instagram. Bon courage, force à nous la famille.